أملاخ بزح ساعن ببزح منقدن قدم نبوتاتنا ونبيات كيو تزارو أبزن دحروت معلفتات كنا بتوراس كله زقبرو بقون علم زفتقر ودو غيرو تزاربنا ناي علوتو أبناي لاتين قداسي الزنباب نبابات قال أملاخ قداماي نباب تنبيت إسياس معراف 58 فقدي تشاعتك ساعة فقدي 14 شعو كتصوعني أنا خاخم اللي سألكم كتاويو أنا دما أنيخو كبلكم نرعوت بارنتن نناي نعكات موتوات أصابعن نحما زربان كما أكلكم انت أرحاكم نجنق انت مقالكم نطمي انت عزقبكم شعو برهانكم أب سألمات كبره سألماتكم وين كم صحاي كتري كخلعيو أنا نخلو جزيه كمرحاكم بصبغ نجر كتقبكم تعنان حايلن كهبكم نسخاتكم كم ستي أتاخلتن كم تمايو زينة صف عين ماين كتكونيكم هزبخم نتي قدم زعنوي أبتنايت انت مسرت كنتقوو يوم نسخاتكم ندغتي فروس كسرن حنزتي غزاوتن معريت منقدن تباهيلكم كسميويكم እግዚአብሔር ከምዚ ይብላሎ بسنبت بتاقدس معاتي أفزل يخمو كي تخدو أقرخم من زحاتكم نسنبت كادستا ونتاقدس معاتي كبرتي إلكم أنت سميخموا أنت يا أخبركموا كم فقاتكم دما أنت زيكتكم كم فقاتكم أنت زي قبركم كنتو زرباون أنت زي تزاربكم شعون عين እግዚአብሔር بمقلقالكم دس كبلكم يو أنا دما أقدم كل عالم كخبركم رستي أبوكم يعقوبون كبلعكم أنا እግዚአብሔር تزاريب ألخو كلاي نباب كمزمور داويت مزمور 86 فقدي حدا كسع فقدي 11 او እግዚአብሔር مسكين دخاني يمو سمعني ملسون هابني باخاي زئمن مو نهوتي كامو تحلوا او أملاخي أباخاي زو كلمو ناين بارياخا أدحنني ملو معاتي ناباخا أوي ألخو مو او أملاخي محارني او እግዚአብሔር صلوتي ناباخا عرق ألخو مو ناين بارياخا أحقسني او እግዚአብሔር حياوين نيغريتا دلونيخا ناباخا نزاويو كلهم كا بعل عبي محرتيخا ويتاي صلوتي سما ندمصي مهللاي صنبلو نسخات من لسلي خامو بمعاتي صباباي كصوعكا او እግዚአብሔር ካብ አማልክቲ ንኣኻዝ መስል የልቦን ከም ግብርታት ካውንዝ ገበሬ ከቶ የልቦን او እግዚአብሔር ዝፈጠርካዮም አሕዛብ ኩሎም መጽዮም ኣብ ቅድሜኻ ክሰግዱ ንስንካውን ከኽብሩ እዮም ንስኻ ዓቢን ተኣምራትን እትገብር ኢኻ ኣምላኽሲ ንስኻ ጥራይኻ او እግዚአብሔር እቲ ኣነ ዝገብሮ እትደልዮ መሃረኒ ኣነኻ እሙን ኮይነ ክእዘዘካ እየ ብምሉእ ልበይ ውን ከገልግለካ መሃረኒ ሳልሳይ ንባብ ካብ ወንጌል ሉቃስ ምዕራፍ 5 ካብ ፍቕዲ 27 ክሳብ ፍቕዲ 32 ድሕሪ ድማ ኢየሱስ ወፀ ለው ዝበሃል ተቐባሪ ቀረፅ ኣብ መደበር ቀረፅ ተቐሚጡ ረኣየ እሞ ሰዓበኒ በሎ ተንሲኡኻ ንኩሉ ሓዲጉ ሰዓቦ ለው ድማ ንኢየሱስ ኣብ ቤቱ ዓቢ ምሳሕ ገበረሉ ብዙሓት ተቐበልቲ ቀረፅ ካልኦት እውን ምስኣቶም ኣብ ማኣዲ ተቐሚጦም ነበሩ ፈሪሳውያንን እቶም ወገኖም ዝኾኑ መምሃራን ሕግን ድማ ንደቂ መዛሙርቱ ስለምንታይ ከም ዝተቐበልቲ ቀረፅን ሓጣኣንን እትበልዑን እትሰትዩን ኣለኹም እናበሉ ዓዘምዘምሎም ኢየሱስ ከዓ ንሓኪምሲ ሕሙማት ደኣምር ጥዑያት ኣየድልይዎን እዮም
ንሓጣን ናብ ንስሓ እምበር ንጻድቃን ክጽውዕ ኣይመጻእኩን ኢሉ መለሰሎም። እዚ ቃል እግዚአብሔር ኣምላኽ እዩ። ቃል እግዚአብሔር ኣምላኽ ዝተመስገነ ይሁን።